تعتمد على الكريم، اضيف له حساس كامل يحدد. وحساس الكامل العمليه الاصليه منه حساس الكريم يحدد لنا ايش؟ هل حساس الكام يحدد لي ايهما في شوط الانضغاط وايهما في شوط سامع به اثنين سدك واحد يقول لي هذا يحدد لي عينه. يقول لك انا ايش الحساس الكام يقول والله ان البستون هذا في شوط الانضغاط، هو اللي بيدي لنا يقول لك هذا شوط الانضغاط، بحيث ان هو وكأن عمليه الكام هو اللي بيحدد لي ايش الضخ الوقود، وهذا بيحدد لي ايش السباك. فهمتوا الفرق بينهن؟ الكرانك يحدد لي يعني بسهوله، يعني ابسطها لكم، الكرانك يحدد لي السبارك، وحساس الكام يحدد لي ايش؟ موعد الضغط. تمام معنا؟ اذا كل هذه العمليه معتمده على ايش؟ على الحساسات. انا فقط الكمبيوتر اللي معي الهاردوير اللي بتشوفوا امامكم عباره عن ترانزستورات واي سي والى اخره، هذا كله عنده مركبات يعني هاردوير صح؟ البرمجه الاداريه يعملها الشركات، بعض الاحيان بالغالب تكون اسرار انه يقدم الدراسه. يعني لو تشوفوا حاجه بسيطه مثلا تقديم، مثلا قلت لكم انا قريت كتاب يمكن 600 صفحه على نوعيه الاكياس، هل يطول السن يسموه هوت سبارك بلاك ولا كولد سبارك بلاك، يعني تقرا لو ما تستخدم ولا وما حد قد فكر انه الحين بركب لك مع السلامه. فهو يعني العمليه معقده وفيها دراسات كثيره، وما ينفعش ان الماده هذه تكون عباره عن ما ينفعش تكون ماده، هذه 10 مواد هي تخصص يعني. لهذا كل الماده اللي تاخذوها ايش؟ هي ثقافه، بس احنا بنحاول الحين بنجيب لكم قدر المستطاع، ولا حتى الكنترول هذا ما هوش مش عليكم. اهم شيء فهمتوا العمليه ان دحين الكمبيوتر يرسل لي السالب صح؟ ويرسل اعتمادا على ايش يا شباب؟ احنا بنبخرها نقول اعتماد على حساس الكام. الان عرفنا الفرق بين الكام والكريم، قلنا بالاعتماد على حساس الكام. خلاص انا في معي قيم تصحيحيه اللي قلنا القيم التصحيحيه مثلا بالضغط، ارويكم انا في الضغط. شوفوا يا جماعه في البرمجيات اللي داخله تدخل تكتب رقم القعاده، تكتب كذا، يجي لك الرقم البرمجي تدخل له داخل وبعدين تقدر تعدل. تقول مثلا المروحه كانت شغال عند 80، انا ادخل البرنامج هذا واخلي البرنامج يشغلها عند 85. فهمتوا كيف؟ اخليها تشتغل عند 90. هذه برمجيات تدخلها داخل البرنامج تعدل في القيم هذا البرنامج. تمام؟ هذا الذي هو انا اخذها بعد شوي. هذا اشير لكم حاجه هنا، هذا المكونات حقه هذا ايش يا شباب؟ هذا ضخ الوقود. عفوا احنا قلنا ضخ الوقود يا شباب سابقا، ما قلنا التايمينج حق ضخ الوقود اللي احنا قلنا ضخ الوقود. شفتوا يعني ما معنى النبضه هذا اقدر اخلي النبضه طويله واخلي اذا خليت النبضه قصيره ما معنى ذلك؟ حينتج لي وقود قليل، واذا خليتها طويله يكون اكثر. اذا الكمبيوتر يحدد هذا، يعني يقدر ضغطك للسالب صح؟ يجي هنا بالملي سكند طبعا طول الموجه صح؟ طول النبضه عفوا. احنا قلنا معنا هنا ايش؟ قيمه ثابته تعتمد على حجم المحرك مثلا، ولتكن مثلا 2.4 ملي سكند. هذا التايم زمن النبضه. تمام؟ هذا ثابت قلنا صح؟ معانا هذا البقيه هذا يسموها الكوركشن، التصحيح. من ضمنها الورم اب كمية الهواء زائدا الدعسه زائدا الاير فيول ريشيو. نقدر نقول هذا الكميه صح مع التصحيح مع حساس الغذاء الشكمان. حساس الشكمان قلنا لك معه سماحيه، الكمبيوتر يسمح له مثلا 20%، اسمح لك تزيد في النبضه 20%، بعد 20% لا ما يمكنش. خلاص بعد 20% يجي الكمبيوتر يقول لك سيستم تو ريتش او سيستم تو لين، يعني يقول لك والله ان البترول زياده. خلاص الكمبيوتر يقول لك البترول زياده ما اسمحلكش تزيد عن هذا القيمه. او سيستم تو لين يعني البترول قليل ما اقدرش انا انقص اكثر من هذا الحاجه. اذا بس ادالك معلومه ان في معك مشكله
تبدا تحل المشكله هذه. تمام هنا. اذا يعتبر حساس الشكمان هو ايضا من قيمه التصحيحيه صح؟ باقي هنا معنا من قال هذا؟ عندما في هذا بالايدل العادي بتشوفوه تحت عند الواحد صح؟ العادي شوفوا كم السبارك؟ عند 10 ايش؟ زاويه الحريق، يعني انا قدمت الشراره عند 10. قدمت الشراره قبل ما يوصل البستون للنهايه ب10 درجات قدمت الشراره. واحنا قلنا بنقدم الشراره ما الفائده هنا يا شباب؟ احتراق داخلي. يحدث احتراق. صح انه البومبينج لوسز حيزداد معانا، بس معانا ميزه اخرى ان الاحتراق حيكون اكثر. اوكي هنا بس معانا عيب اخر، البومبينج لوسز حتزداد بس كفاءة الحرق عاد. بس لو نجي نحسب القيمة اللي استفدنا منها كفاءة الحرق حتكون معانا ايش اكبر، هذا استفدنا اكثر مما خسرنا. اوكي اذا قدمنا نشوف هذا الرجال دعس، تشوف ال40 زاد 3000 دعس ما بتشوف هنا الشرارة ما زادت. تقديم الشرارة اخليها بدل 3 اخليها، يعني قبل ما يوصل البستون لا على قبلها بكثير الشرارة تحرق. بعد انه ما السبب هذا؟ زمن الاحتراق حيكون صغير جدا، هذا قدم الشراره بحيث ان انا اضمن انه يحترق الكميه قبل ما تخرج الى الشحمان. اوكي انا اخر واحده اخر هذه عند السرعات كبيره جدا. ليش اخرون ليها؟ لان الترب وصل للدار الكرب ذكرتوه. معلش اننا يصبح كميه الوقود كبيره الذي تحرق كميه الهواء الداخل حيكون صغير جدا. ليش؟ ما فيش وقت ما عاد يدخل، ما عاد مش معك بكثر ما يستعين البلبات، ما عاد فيش وقت يدخل، يبدا اللوسز تكون اعلى ما يمكن. لهذا السرعات العاليه المحركات بشكل عام، السرعات العاليه تؤدي الى ايش؟ انهيار المحرك وزياده صفيه الوقود. فضروري اللي يسوق يعرف قلت لكم متى تحصل اكثر كفاءه واقتصاد في عمليه عند ثبوت عندما تكون السرعه ثابته، يعني عند سرعات عاليه اللي سرعه خطيه. ركزوا معي، سرعه خطيه عاليه وسرعه RPM منخفضه. كل ما كانت السرعه الخطيه عاليه والسرعه الRPM منخفضه تحصل اعلى كفاءه. متى تكون يحدث هذا؟ عند جير ايش؟ عالي، يعني عند الجير الرابع، الجير الخامس. كل ما كنت في الجير الخامس وسرعه عاليه حصلت انه ايش؟ اعلى كفاءه. فهمتوها؟ اما اللي هو يمكن الدعسه ما حتى انه تخسر وقت. تتخيل انه تشوف انت قدامك يعني على بعد مثلا 5 متر مطر وانت دسعت فجأة خسرت بترول وعند عاد وصل على الجبابات وعند عزب قريب صح؟ يعني خسران لأن هل استفدت من الباور هذا اللي دفعت بها؟ ما عملتها أنا. الباور كلها امتصتها البريك سيستم ودمرت البريك سيستم ودمرت المحرك. فهمتوا السواقة المجنونة هذه داخل المحرك؟ فهمتوا كيف العملية؟ لأنه الباور هذا ما استفدتش منه، لأنك بالأخير حتوصل انك تتهجر. بس الخطوط السريعة الكبيرة هذا اللي السواق المجنون يعني يصرف اكثر من خراب الكمبيوتر. فهمتوا كيف؟ فهمتوا العمليه كيف؟ هنا يا شباب نشوف هنا نفس العمليه للبخاخات. شوفوا النوزل هذا البخاخات. شوفوا يا شباب، شوفوا في الورم اب نطفي احسن. starting and warm up. يضخ. شوفوا كيف تشوفوا طبعا كل ما كانت السبراي هذا كل ما كان متوزع بهذا الشكل تحصل ان البخاخ عادي جديد. لو سرتب ثاني بخاخ منتهي ولا مضبوط يقطر. بعض الاحيان نجي نفك المسطره كامل وتقلبها كذا وهي مثبتت هذا النزلات وتفتح السويس شغل ووقف. إذا شفتها بعد ما وقفت المفروض أن الضغط يحتفظ داخل المسطرة، يسموها المسطرة المنفذ الذي بالجنب. إذا شفت واحد من البخاخات جالس يقطر معنى ذلك أنه خارج. هذا ما يعمل لي إن الوقود اللي داخل المسطرة هذا كامل
يخسر صح. لو ما جيت تشغل انت تحتاج ان البمب يوصل الوقود لعند المصدر وبعدين تشغل السياره. اذا معي اخذت الشيء انت تاخير التشغيل من يجي، لان البمب عادي يشتي اول شيء يملي القصي وبعدين يوصل للبخاخات. تمام انا؟ ايوه. في هذا المفروض لو ركبت جهاز الضغط وشفته، تخيل اني ركبت في المنفول في راس المنفول هذا ركبت جهاز الضغط صح؟ وشغلت وكانت القيمه هاي 50 بي اس اي. اوكي ها؟ 50 بي اس اي. طفيت المحرك عن البخاخات. اوكي، لو بتسرب هذه البخاخات الضغط عين تبسري ينزل سريع للصفر. اذا تعرف هنا انه معي خلل هنا. قد يكون في البخاخات قد يكون هنا في المنظمه الريجليتر ربلات هي تسمى تسريب، اما في البخاخات او في الريجليتر المنظمه الضغط. تمام هنا لانه منظم الضغط يحافظ لي على 50 بي اس اي داخل القصبه، اكثر من 50 بي اس اي يرجع له داخل الخزان. اوكي هنا المفروض كيف تتم العمليه؟ ان انا تكون عندي 5 ساعات طفيت السياره ينزل شويه الضغط، ينزل ل 40 وبعدين بعد 40 يبدا هذا، بعد 5 دقائق قد ينزل ل 30، بعد 30 ما يزيد شيء. من هو اللي بيعمل العمليه هذا؟ الريجليتر فالف، لانه عباره عن سبرينج يكون ضعيف شويه وبعدين الى ان يوصل لقيمه محدده ما عاد يخليش الضغط. يبقى معي ضغط داخل هنا كم 30 ساعه، تجي انت تشغل مجرد ما يدفع شويه قدر الوقود ما هذا يجي يدفع مباشره يخرج بس اذا فضي القصبه كانت البمب يضطر انه يملي القصيف كلها ويرجع يوصل للبخاخات. هذا يحدث يعني من علامه ان النوزلات تسرب انه ايش تاخر شوي. هذا اذا به تسريب ظاهري فان المشكله يعني بسيطه، اذا ما فيش تسريب ظاهري فان المشكله في النوزلات او احيانا في ايش؟ في الريجليتر. فايهما تبدا تعمل. الريجليتر هو يعني نادرا ما يحدث لانه هو جهاز هو ميكانيكي. البخاخات سهله اكتشافها، قلت لكم مجرد ما تقلبها مسطره هكذا والنوزلات هذه معلقه فيها تشوفها هنا يعني يقطع سهل العمليه. تمام هنا شباب؟ نشوف هنا في العمليه. اذا نوعيه الضغط قلنا ايضا نوعيه الضغط كل ما كان متوزع كل ما كانت ايش؟ جوده في هذا في اختبارات يعملوا زي ما الدورق يعملوا هنا يعني قنينه دبه تمام. والبخاخات الاخرى اول شيء تشوف اتجاه السبراي، اذا كان اتجاه السبراي موزع بشكل منتظم تحصل ان النوزل هذا ما زال جديد. هذا رقم واحد، هذا رقم واحد اتجاه السبراي. اثنين ضروري ان الاربع البخاخات يعبى نفس الكميه في نفس الزمن. تمام، يعني انا اجي شغلتها لمده 5 دقائق اجي اشوف هذا عبالي ربع لتر، هذا ضروري ربع لتر. اذا شفت واحد مختلف واحد زايد ربع وهنا طلع معي اكثر من ربع، اذا هذا بيضخ زياده. تمام، واذا حصل العكس كل ربع واحد اقل اذا هذا مسدود. انتوا كيف العمليه تتم هذه كلها جهاز جاهز تركب لها النوزلات تقوم اول شيء ننظف وبعدين على السرعات العاليه يختبر هذا الجهاز. اختبر على السرعات العاليه والسرعه المخفضه في الايدل اختبرها، بس العمليه هي سهله مشي. اذا تشوف السبراي هذا اتجاه، اذا اول في حاله الستارتنج والورم اب ايضا شوف مع الورم اب بدايه تشغيل المحرك ضروري انه يضخ وقود اعلى ما يمكن في البدايه ولا مش للتسخين للاقلاع يسموه عشان الورم اب الاقلاع. لا الورم اب ثاني اقلاع ضروري يكون مشبع. تمام، هذا الستارتنج هي لحظه والثانيه ايش؟ اللي هو خلاص الورم اب يبدا في هذا. قلت لكم يعني احد اسباب الصرفيه العاليه للوقود انه المروحه لا يكون فيها ايش؟ ما افضل مرحله يكون معي استهلاك الوقود افضل. هذا قد يجي لكم في الاختبار هذا ايوه في الكونستانس يحدث انه شوف النبضه تكون معي اول حاجه ليش؟ لان العزيز ما بيستعش بترول خيرات قد وصل للباور الذي هو السياره بتندفع من نفسها اي كل يلاعب الدعسه يلاعبها صح. اذا هذا ما لها اقتصاد عالي. اذا القيمه هذه تقريبا قد تؤول الى الصفريه صح. الانفير ريشيو قد تؤول الى الصفريه وهنا طبعا ما تجمعي ورم اب. اذا قد يكون الزمن هذا مقارب للايش هذا كلها مقارب للزيرو.
كوريكت خلاص. خلاص فهمتوا هذه العمليه؟ لا سرعه المشي. سرعه المشي. والعمود الفقري حول دوراني اللي ما احتاجناه وقول اعلى واكثر. تمام انا؟ متى يكون استهلاك الوقود اكبر ما يمكن؟ اللود. يعني في مع حل. تخيل معي السيارة هذا ومعك سيارة ثانية جنبها بيطلعين اثنتين مع بعض واللود حقين نفس اللود. واحدة محملة ركب كبير واحدة محملة ركب كبير. عاد تصرف الوقود الأكثر الذي محمله لأنه هذا اللود هو حمل. لأنه تحتاج أنا فهمتوا كيف العملية هنا؟ اللود إذا اللود العالي أيضا هو يسبب لنا أكبر صرفية. ليش اللود العالي يا شباب؟ لأن العزيز شيء 9 متر شيء انطلق. صح؟ إذا هذا حتكون هذه حتكون معي ماكسيمم. صح؟ وتكون في الجهة الثقيل. أيوه انتبهوا باقي حاجة، عندما أنا أجي أوقف أدعس بريك يا شباب، عندما أدعس بريك ما يحتاج معي هنا؟ وقفت عبش. دعست أنا دعست في حاجة اسمها كت أوف داخل الكمبيوتر يخلي هذا كل القيم هذه كلها كم؟ زيرو. كت أوف يسموه. يعني عندما ادعس بريك هل انا احتاج للورم اب الى اخره؟ هذه القيمات كلها صفريه يبقى يحتفظ لي بايش؟ بالقيمه التي تسمح للمحرك بالاشتغال. اذا عندما تمسك بريك تكون الصرفيه اقل مما يمكن بسبب ان القيمه هذه الكوركشن ريشيو هذا اصبحت زيرو. طيب اذا انت ما تقدر تسوي إذا سأترك أنت توقف هل يحتاج المحرك أن تضغط عليه؟ هذه ميزة في المحركات بعدين يقلل لي الصرفية. ولا الأصل في المحركات السابقة ما كان مش هذا الميزة. بدأوا درسوا هذا واكتشفوا إنه في هذا المرحلة هل أحتاج أنا وقود وأنا بمسك بريك؟ إذا نعمل حاجة سموها في الكمبيوتر كات أوف. إنه إيش؟ أول ما يحس في هذا في بعض المحركات إذا شفت بعض يجي الحساس حق دعسة البريك خربان يؤدي لي تعجيز في السيارة. لأنه يحسبك الكمبيوتر يحسب إن أنت داس بريك. ففي كل يصفر لي هذه القيمة وتبصر إن السيارة ماسكة معجزة. سبب يسموها كتة بريك. يسموها كتة بريك. فهمتوها؟ هذا كل حساس مع لغايته يعني يشتي معاه الهرم حقه. بس كل هذه من ما هو الغرض من هذا كله؟ أول شيء إنه الاقتصاد. نعمل امبروف للباور وعيش وتقليل العيش المعادن. هذا ثلاث الحاجات المهمه التي فهمنا كيف عمليه الطبخ يا شباب. هنا فهمتوا كيف العمليه؟ هذه العمليات كلها اصبحت الحين انتم عندكم خلاص فهمتوا كيف تتم العمليه وبناء المشكله ما عندي كيف رسمتها يا شباب. اقدر في المروحه هذه ان انا اشغلها مباشره. لازم. هي ابو سالم يعني ما عسويس. بس ما قلنا يا شباب سابقا معنا حاجه لابد انه يكون معنا طرف من الاطراف الكهرباء مش في السيارات بس في المحركات في الكنترولات حق السي ان سي ماشين حق كل شيء يكون نفس المبدا يكون احد الاطراف ماله ثابت واصل. طبعا